بونسوار ميزامي الزول في اللواني، مرحبا بكم في اوسيون ماسيفا. اليوم جيتكم بوصفه او اون غوسيت اللي هي لا تارت او فريز على كريم ديبلومات سون جيلاتين. سي اون غوسيت سهله باش تخدموها وتجيكم خير ملي تتباع برا، تجيكم بزاف بنينه ونقيه بيان سور. كيما قال واحد خدمه تاع الدار ماشي كيما خدمه تاع برا، ما عندكمش كيفاش خادمينها ايتو. بون باش نسحقوا في لاطارت ديالنا عندنا لاباط بون كاين يديروها بلا بات سكري ولا لاباط بريزي. انا راح نخدمها معكم بلا بات بريزي. عندنا لا كريم ديبلومات اللي فيها لا كريم باتيسيير اي لا كريم شانتيي. سي ان ميلونج اونتر لي دو كريم. فيها عندنا 500 غرام دو فارين، عندنا زوج مرات كبار السكر، واللي حبت دير بلوس اللي تحب بزاف حاجه حلوه تزيد دير 3 مرات. انا ندير زوج كبار. فوالا عندنا دو جون دوف، عندنا 250 غرام دو مارغارين رامولي يعني طريه. vous pouvez remplacer la margarine في الزيت. ديروا 250 غرام. دوك نوزن لكم شحال ابوبري يجينا. نسحقوا لا فاني، نسحقوا اوسي الميزان باش نوزنوا. نبداو بسم الله. فوالا بون بور 500 غرام دوك نبداو نقيسو بسم الله. نحاول برك منها باش ما يطيحليش. فوالا بون واش نسحقو؟ قلنا 500 غرام دو فارين. بسم الله نبدا بزوج. نحسب لكم بالمغرف ونحسب لكم بوسموس. المغرف بون الكاس الاولاني 13 الكاس الثاني شوفوا شحال جاوني 3 كيسان ماشي معمرين مليح حتى وإلا حبت لي تحب توزن بالمغرف حسبت 18 مغرف تاع فارينه، ولا حبيتو بالكيسان هامليك 3 كيسان ماشي معمرين مليح فارينه ل 500 غرام 500 غرام. فوالا دوكا واش نزيدو مغرف تاع لافاني. هادي سي بور لا بات بريزي نسحقو بيها باش نخلوها برك تريح شويه. نزيدو بون نسحقو البيض ابخي جون دوف. نسحقو جوج صفار بيض هادوما سي ابخي. نسحقو لو sucre نسحقو 2 cuillères à soupe. et pour le gras قلت لكم 250 غرام. 500 غرام فرينه يساوي 250 غرام زبده طريه. وهنا بون مقسمينها على 4. غندير نص ديالها. هاي ليك نبسس فيها. سيت بيد وحده قلتلهم باش نكاميري لكم شويه باش تشوفوا. هكا تجيكم بزاف هايله بزاف مبسه. عطيت لكم يعني اون غوسيت سهله نيمبورط كال بيرسون تقدر تخدمها. تتشهاو لا باتيسري تاع برا ديروها في ديالكم خير، سي بلو بروبر وتجيكم كونتيتي الله يبارك تاكلوا وتشبعوا. نبداو ان شاء الله. راني بديت لكم كل نهار راح ندير لكم حاجه في لا باتيسري. هكذا شوفوا كيفاش تجيكم. وهاك دوكا نزيدو لها لي دو جون دوف. جو فيريفي برك اسكو سي بون تغلت كامل. هايليك هكذا. نديرو لي دو جون دوف. ملي ما تمطلهاش بالجون دوف زيد لها كلكو كوت. مي جانسيست دي كوت لي كوت قلنا تاع لو لي
يكون شويه بارد. ولها هكذا هاكي تفتت صافي دير كريم مخصوصه شويه. حنا واش نديروها هنا الحليب، نديرها هنايا شويه لا ملازمش تكون طريه بزاف. ما نعجنوهاش بس ما نطموها هاك برك هاك كي نشوفوها نطمت سي بون. نزيدها شويه برك منا. بون شوفوا لاباط راني نحيت اون بول هذه باش نديرو بها لو فون تاعنا. هذه هاو لو مول ديالنا. دوك نقيس لكم كيما موالفه ندير. دوك نقيس لكم شحال من سنتيمتر فيه هاد لو مول. قلت لكم هذا هذه سي اون استيس. دوك نعطيها لكم جو سي باسكو شفتوها من جهه اخرى ولا خدمتو بها، مي انا هذه ساعدتني هايله. نيمبورط كيل مول كاري غون لي جات ليسونسيال كو ديروا بها هذه. بون هذه باش نحلو لاطاط ديالنا مدوره. الكبير راه فيه واحد 30 سنتيمتر. شوفوا هاي ليك حليتها. شوفوا قسمه تفرشوها برك. هاي ليك فرشوا القاع ديالها برك. شفتوا كيفاش تجي. دوكا وين واش نديرو. هذه ستيناس فيس نعطيها لكم. قلت لكم ما نخبي عليكم والو. اي حاجه نعرفها كسوسو مليحه ماشي مليحه نعطيها لكم. هذه دوكا نعاودو نحلوها. دوك نقول لكم كيفاش نديروها. بون ها بليك هذه هي لاستيس. تحلوه تجبدوه شغل ديروه كومين بودان في الطول طوليا. من بعد نسيو نكملو نديرو هكذا شغل كيما كديري المقروط فوالا. من بعد نكملو نحلوه بالرولو هكذا. بون هاوليك دوك تشوفوا كيفاش نرفد لا بوندلات هادي هكذا. ترفدوها هكذا كيما راهي. جو سي باسكو كاين يقولوا تجيهم واعره ولا مانيش عارفه، مي ولا غير ساهله. هايلك شوفوا كيفاش تحطوها مع الطرف تاع لاباط. ميم تجيكم تشوفوها خشينه ولا عادي. شوفوا ماشي مع لي كوتي هذا تمليوها شويه لهنا باسكو من بعد نعبزوها نخدموها بصبعتينا ولا خصك نزيدو نديرو منها. شوفوا انا راني نشوف خصتني عدت لي لاباط نورمال. غادي من بعد نديرو لها هكذا هكذا. نتوما تشوفوش دوكا هنايا خشينه ولا ماهيش خشينه. حنا الصح كامل سي دوك نزيد هنايا نصف ليهم منا هيك. شوفوا نبداو هكذا نعكسو نخدمو لو بوس ديالنا. ولا خدمه سهله ولا اللي حبيت ديرها الونسيان خدمها الونسيان نورمال هكذا. باسكو هذا الزيت كامل ابخي نقطعوه نقسموه بليتو. هاوليك شوفوا شفتوا علاش لازم ندنيوه لهنا بعد باش نبداو نطلعوه نخدموه للفوق باش ما تهبطلناش. كاين يقولك ديريها في فريجيدير باش تشد روحها كي نديروها في لو فور ما تحبطش. انا جو مفوكاش با راك نحطها ديريكتومون او فور وما تحبطليش. مي جو نسي با نحطو كيفاش يتخاف ديرها تشد روحها شويه هكذا نسقموها بيان. وهاد الزوائد نحوهم. هاي ليك ميزامي بعد ما سقمتها كامل شوف كيفاش جات. زدت لها بلا فرشه تقبتها كامل ميم لي كوتي تقبوهم هما باش هكذا ما تنفخلكمش فوالا ما تحبطش. نديروها او فوق
طيب بعقلها كي تتحمر من لي كوتيتو نزيدو نحمروها ابان برك من الفوق ونحيوها نكملوا لا سويت ان شاء الله. نوجدوا لا كريم دبلومات ديالنا اللي هي قلت لكم فيها سي ان ميلونج اونتر لا كريم باتيسيير اي لا كريم شونتي. دوك نبداو بلا كريم باتيسيير. نبداو بسم الله. قلنا انايا حندير 3 حبات بيض. عندي هنايا 3 مغارف كبار تاع لا مايزينا ماشي معمرين بزاف. عندي 4 مغارف سكر كريستاليزي كبار. عندي نص لتر حليب. فوالا اي ابري واش نسحقو مغرف كبيره تاع لا مارغارين. اللي حبت دير لو بو تاع لا فاني دير. انا حندير ليكستري تاع الفريش. بون كيما قلت لكم تاني على واسمو لا فاني جامي ديروها كي نروحو نديرو لا كريم تاعنا فوق الفرن باسكو يروح لها كامل ليفي ديالها شغل كي ما درتو والو. الوغ كي نكملوها كامل نحوها من الفرن نديروها في الريسيبيون. نديرو لا فاني ديالنا مع مغرف كبيره تاع الزبده. نبداو بسم الله نديرو كلش تاع ليه كلش داخل لا كاسرول. نعطيها لكم هذه سهله. هذه نديرو كلش بارد في بارد. فوالا نزيدو المغرف تاع السكر. نزيدو لا مايزينا هناك. un demi-litre تاع لو لي. بسم الله نديرو هكذا بشويه نخلطو. كلش لازم نتاكدوا بلي كداب كلش باش نحطوا الكاسرونه ديالنا فوق النار. نحسب بلي كاين شويه هكا نسيبها كيما نقعد هكذا. دوك هكذا بعد ما تاكد انا بلي خلاص داب كلش نديروها فوق الفرن ديالنا. بيان نديرها فوق الفرن. قاعدين غير نحركو كون تشوفوها بدات تعقد. عطينا برك غليه الاولى برك نفتحوها. فوالا انا دوك نزيد لها مغرف تاع الزبده ونزيد ندير لها هاد ليكستري دو فريز هايلين هيك نخلطها. هاي ليك بعد ما خلطتها دوك نديرها في اللي عندها لو ريسيبيون ديالها ولا في طبسي ولا اسونسيال كنديروها نطريوها. لازم كي نخدموها مع لا كريم شونتيي لازم تكون بارده ولازم نغطوها تاني كما قلت لكم نغطيوها بالبابي اليمونتير لازمش يدخلها الهواء. نديروها تبرد شويه. قلت لكم عطيت لكم انا لا بلو سامبل كامل ماشي لي كومبليكي. شوفوا كيفاش تجيكم. كاين بزاف لي كريم باتيسيير شغل كيديروا لها لو بابي اليمونتير هذا كيديروه من الفوق وهكذا كيحطوها لازم يضربوها شويه بالباتور باش تتليسا. انا شوفوا خدمتها قدامكم. شوفوا درتها راهي بارده وحطيتها غير بساشي من الفوق. هاوليك شوفوا هذاك الاخر تاعها بون بيان سور تاع كي تندى الاخر ديالها هكاك سخونه غطيتها ما دارت لي اوكين كوش. هايليك شوفوها كيفاش جات كريموز. بون بور لي فريز هايليك
هاهم لي فريز انا نخليهم حبات. وباش نزيد نعطيكم تاني استوس باش تروح لهم القروصيه هذيك لاسيديتي كي تاكلوهم، باش نديروا لهم نسوبودريو عليهم لو سكر غلاس. شوف كيفاش راهم يبريو تاني، هذاك السكر غلاس نديرلهم اللوحه تاعهم نحيلهم لاسيديتي تاني نديرلهم لا بريونس. بون هاي ليك ميزامي بعد ما كملتها كامل انا درت لها ديكو سامبل، يعني سامبل ديكو. رشيتها برك من الفوق بلو سيرو هذاك اللي قلت لكم عليه تاع اللي خرجته من لا كونفيتور تاع لا فريز اللي درتها. فوالا عندك راكم تشوفوا فيها. والبنه ما نحكي لكمش هي سامبل، ما كترتش فيها بزاف الكريم هذيك برك بركات. هاي ليك نورمال نخليها تشد روحها مليح مليح لا كريم باش نقسم لكم. انا زربت رحت قسمت لكم هكذاك. شوفوا كيفاش جات، شوفوا كيفاش الميش ديالها لا كريم غادي نديرها. شفتوا ما نزيدو نديروها تاني وفريغو تزيد تشد روحها مليح مليح. فوالا ميزامي هذه هي نوتر روسيت تاع لا تارت او فريز على كريم ديبلومات سون جيلاتين بيان سور. اي كوم توجور الى عجبتكم الوصفه ديالي ما تنساوش ديروا لي لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس وديروا كلمه دو لكل باش يلحقوكم كامل مي فيديو. فوالا ان شاء الله vous allez la réussir. والله العظيم غير صدقوني elle est très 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 bonne. que ce soit la crème ou la كيما قلت لكم vous pouvez que ديروا غير اسمها لا كريم باتيسير برك ما تزيدولهاش لا كريم شونتيي باش تولي دبلومات وتجي تري تري بون. اذا حبيتو ديروها كيما ديالي تاني كيف تجي هايله. فوالا ديسي لا تهلاو في رواحتكم. على بروشين فيديو ان شاء الله اذا عشنا كنا مليحين.